Non، كاين اخرين ما يبغوش يديروا الغناء، ما يبغوش يديروا، فاهم؟ عاودوا les humoristes هكذا كانوا يعيطوا لي يعني. خدمت؟ Ça va، خدمت. les humoristes c'est plus زعما l'animation في العرس. l'auto الاولى تاعي شريتها بالعراس. خطره فيهم بركه. فيهم بركه، فيهم دراهم اكثر من التلفزيون. خطره في بالعباس عيط لي صاحبي، قال لي عشحت لي هذا صاحبنا. عشحت لنا صاحبي. بالعباس يبيع الشوا. عيط لي قال لي حنبوك هذا واحد قال لي له رواح ومن رحت، قال لي انا ندبر راسي. من بعد رحت لل mariage، شفت الناس رحبوا بيا. عندي واحد داك سكتش تاعي ندير concours تاع la danse بين les invités، نوضي انت ترقصي، نوضي، وال public يقول شكون. جيت واحد المراة ترقص، قطعت روحها بالرقيص، تطيح. تنسمع يردوا في الباب: حلوا الباب، حلوا الباب. راجلها بولحيه، راجلها بولحيه دخل قام مرته ترقص. عرس mixte. انا شفتها هكا paniqué، درت هكا، قلت لهم ايا تلمو. انا تا واحد قال لي يخرج يخرج. هربوني هربوني، لقيت روحي في الكوزينه. من بعد سمعت يضرب في الباب تاع حل اليوم قلت لك عليا. خزنوني قسما بالله في دوك عندهم فريجديرات كبار هكا بويدين هذوك، خزنت تما في الفريغو. ومن بعد هربون على الشيطان وهذا جاي، ما تخرجوني برا برا. ما جاني شي عطاني، قال لي خاصني نخلصك. قلت له بغيت نموت ما نخلصش غير طيب سلكت، راني خالص غير. انا صاحبي ايش عطاني خويا وصاحبي. اسمح لي، les mariages c'est les plus difficiles parce que كاين عباد soit ما يحبوك soit ما يعرفوكش. انا خطره دخلت هكذا عرس هكذا، جيت هكذا طالع واحد زوج عدايز: شكون هذا العكو اللي جابهم؟ وانا سمعت c'était عفوا والله. Non non، بصح c'est vrai que يخلق un marché، pratiquement un marché en parallèle. نسيم، خدمت شوية les mariages؟ ما خدمتش الشيخ، انا كنت نبيع الكباش انا باع. الجنازات بزاف، انا ونسيم عندنا ديون نضحكوا في الجنازات. عندنا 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 جنازه الجمعة الجاية تاعك. تلاقينا في جنازه كاع جماعة ضحك. سندرا في.